Hi guys، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بألف خير وصحة وسلامة. اليوم مثل ما مكتوب بالفيديو بالعنوان او في مصغرة انه راح نلعب مابات يجيب روبوكس ونشوف اذا حقيقية او لا. فاسف على السحبة. قبل لا نبدي خلوا لايك واشتراك، لان اذا وصلنا 1000 مشترك اسوي سحوبات قريبا باذن الله. واشتركوا في القناة، حلوة مع طبخ لطيفة جديدة. اشتركوا فضلا وليس امر. وبس، قبل يعني وبس، ما اريد اطول. Let's go. هسه راح نختار map، راح نختار هذا، راح نختاره. يعني اول شي تفوز في ال map، ثاني شي تحط follow صاحب ال map، تحط like map وتضيف احسن map للمفضل، تنتظر 5 ساعات يجيك 5 روب. جرب ما تحسر. Okay، يقصد ان تخسر، okay احنا ما خسرانين، يلا نطب. Okay، ال map الاول هذا، يعني بسيط. ما اسم الله الرحمن الرحيم، ما ادري هو طويل. خلينا ناخذ checkpoint. فهو هسه بسيط سهل، يعني خلينا نركب على السريع لان ما ادري. Okay، واضح من السهولة، واضح يعني بدايات. هو هاي ليش رجعني؟ تعبت خلاص ومش قادرة. يعني تدرون ليش؟ لأن بالبداية قلت سهل يجي، بس هذيك هاي شوفوا ما مجال. هاي ابني مش عاوز اغلط، يعني هاي الحمراء. هاي ايش بيها العمية؟ توقفوا. هذيك اشوفكم عليها بالمونتاج، هذيك ما بيها مساحة، يعني تكبر لازم. شوفوا خطية. الله يرحمه. خلينا نطلع. Okay guys، هسه راح نلعب map. Okay، ال map الثاني راح يكون، ما اريد هواي، يعني احس هواي كذي، فراح هذا. Okay، now هذا ال skin صرت اشوفه اكثر من اهلي، مال jungle، مال map مزرعة. اللي يعرف map مزرعة يعرف jungle. يعني انا هسه دريت، يعني جديدة map مزرعة، فهسه دريت بالمعركة. خاب انا البارحة فدت ندمت لما لحقت على التحديث، يقولون اجت كل شي فتح، كل شي كل شي. هذا شو اسمه، سامي ما ادري، jungle ما ادري، ياهو ما ادري، يعني فتحوه كلهم. هو عاد يعني نادر انفتح، يعني انفتح شي واحد نادر، فما بالك كلهن فتحان مجاني وحيوان طشر طشر هيك، يعني ذبحوا هيك. هو يا اخي مابات، شوف رسالة مني يا اهل المابات، رجاء خلوا سكريبت عدم التصادم، لان شكرا شكرا شكرك على هاي الفكرة الرهيبة، بس أنا فرنتك مثلا مو من فكرتك. قبل اللعب لا تنسى ال like. ما كنت راح أخلص وأجيكم هاي. Guys، هاي نهاية مقطعنا اليوم. فاللي أحب أقول إنه لا تصدقون بأي map لأنه أكثريتهم كذابين، فبس map التبرع أو map تبرع أو مصدر موثوق، لأن أكثرية مابات كذابة وبس تدور يعني لعب الناس، لأنه إذا واحد لعب يحسون Robux فيه مو أحلى. فبس هاي نهاية مقطعنا، bye.